كثير حازعل على هادي لانه هو كثير رفيقي، بس اليوم هو خصم. باطل، خبر عاطل. بالمغنى كل شيء محلل. حضر لها ليلة قاضية. حتشوفوا الملاكم اللي جواتي انها الحرب. ما بتنازل لحدا. انا انسحب واتنازل مستحيل. حبال صوتها بدي اقطع لها اياها. يعني ما يفكر انه انا بنوته وهيك، لا بالعكس انا 100 رجال.